السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد في عالم التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد في عالم التطبيقات. في القناة عندي اقدر افك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية والتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهاردة ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه يوني كاب. التطبيق ده مساحته 43 ميجا، محمله اكتر من 1000 شخص. التطبيق ده خاص بطلب تاكسي او بطلب عربية توصلك لأي مكان. التطبيق ده تطبيق اوروبي مش موجود في مصر ولا في اي دولة عربية. تقدر من خلال التطبيق ده ان انت تطلب عربية تجيلك لحد البيت بتاعك او لحد المكان اللي انت موجود فيه، توصلك لاي مكان. بتقدر كمان تتبع خط سير العربية وتعرف المسافة بينك وبينها قد ايه، وتقدر تشوفها على الخريطة. وتقدر لو انت مخلي مثلا حد من اولادك او زوجتك او كده هي اللي راكبة العربية يعني، او انت طلبت لها عربية عشان توصلها. بتقدر تكون متتبع خط السير بتاع العربية من أول ما بتركب لحد ما بتوصل المكان اللي هي فيه. كمان بتقدر تدفع بالفيزا أو تدفع كاش. كمان بتقدر تحصل على نقاط. كل ما بتعمل معامل كل ما بتطلب عربيات أو بتتعامل مع التطبيق كتير بتحصل على نقاط. النقاط دي بتجمعها بتخليك ممكن يعني كل ما تجمع عدد نقاط معين توصل ان انت تاخد رحلة مجانية. كل الحاجات دي بتقدر تستفيد بيها من خلال التطبيق. تقدر تاخد تركب العربية داخل المدينة أو خارج المدينة، تطلبها إن هي توصلك داخل المدينة اللي أنت فيها أو خارج المدينة اللي أنت فيها. بس كده ده يعتبر أبسط شرح للتطبيق. بالنسبة لمميزات التطبيق، بالنسبة لمشكلات التطبيق، التطبيق كله لغة إنجليزية مفهوش لغة عربية. بالإضافة لأن التطبيق بيتضمن بعض الإعلانات. وبس كده يعتبر ابسط شرح للتطبيق. بالنسبه للمزايا والعيوب، لو عجبك شرح التطبيق تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين تسيب لي في كومنت. لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. شكرا، سلام عليكم.